الجو قلبه وحشه. يا ماما لا اله الا الله يا جدعان، القاهره بتغرق يا جدعان، شو غليت. الله يا لهوي يا جدعان، الله اكبر. بتغرق يا جدعان، الحمام غرق. الأوضة، بص الأوضة، الأوضة ثلج. يا جدعان احنا في شبرا، عندنا حمام سباحة. بص عيني عيني عيني، انا مش شايف كده. بقول لك ايه، خليهم في ايدك يا اخويا. بقول لك ايه، لابس جدع شايفين يا جدعان المايه عندنا؟ شبرا بقت بحر. الحكايه بتاع الموز ده، مش هيشتري موز كده؟ لا عايز يقولوا بقى جبته. اسمه اللي هو موتوسيكل المايه ده. بقول لك ايه، صح المفروض ينزلوا اللانشات بدل التكاتك يا ابني. قلنا على محاور، قلنا على محاور، قلنا على بقول لك خلاص انا على الشط يا استاذ. لا والله عيني، حاسب يا عمو، عمو عمو. ايه يا عمو، شبرا بتغرق. استنى يا ابني عشان ننزل على اليوتيوب، احنا هناخد فلوس. عيني عيني اتخبيت عيني اتخبيت عيني. راح فين يا حاج؟ الدنيا غرقانه. بص لي كده ليه؟ عيني، الناس يعني عايزه تروح، مش عارفه. حد عايز يروح؟ حكومه، يلا حكومه. ايدك ظابط يا ظابط جديد. عيني ظابط ايه ده؟ ايه ده؟ ممكن يكون سبارك هنا عادي يعني. مانجلو. عيني على مانجلو. هو ستيفن اصلا صح؟ لسه طالب ده كده، لسه متخرج. لا ده بنجمتين يعني. جاي جديد ايه؟ تعمل التوك توك بلعه؟ تعالى غطسيه، تعالى نعوم. والله ما عدناش نمشي هنا عشان الجماهير وكده. بص طلبات يعني. خليك على الجنب، خليك على الجنب كده، ما تمشيش من النص يا صاحبي. استاذ ننقذ نفسينا. طيب بص العباد عامله ازاي؟ لا العباد دي باظت بس. عباد باظت يا لاويش. يا لا استر يا رب، يا طلعت خلاص. عشان نانسي تعمل الفرح في قاعه. الحمد لله الحمد لله.